رايو فايكانو غلبوا العفطية، وين البيه الشمتان بجحرة طب خطية. 4 لعبات ويا رايو فايكانو ما قدرتوا تفوزون عليهم، 3 فوز عليكم والرابع حطه بنزيما، قصدي الرابع تعادل. 4 لعبات ويا فايكانو ما قدرتوا تفوزون عليهم، وضاعت فريقكم لوين وصلت؟ هسه من تسال برشلونة تقول له يابا انت مو عيبت على ريال مدريد، ليش خسرتوا ويا فايكانو الضعيف؟ و4 لعبات خسرانين وياهم 3 ومتعادلين بوحده وما قادرين تفوزون عليهم. راح يقول لك والله احنا ما مركزين بالدوري. لا علينا مركز حبيبي، والله مركز بدوري الابطال. ايش عندك بدوري الابطال؟ ولاعبينا يشجعون السيتي، ليش يابا يشجعون السيتي؟ مو جوارديولا قبل كان مدربنا من جيره تعرفون وين بدون ما احكي. هسه انا من ما اركز بالدوري واخسر عندي دوري ابطال، انت ما جاي تركز وتخسر ليش؟ حتى تشجع ضد الريال؟ دروح نام لا قطع فايكانا على راسك. انا 1000 مرة قايل لكم انتم الطوبه عوفوها، لا تلعبون طوبة، تعرفون شو تلعبون.